أوه. مرحبا، احنا بيت ابو سمير وسمير جيرانكم شقه 14، نعرف خلدون من خالة زوجك. نفتهم. اهلا، خير شو سمير؟ بلا زحمة عليك، اليوم عرس بنت خالتي ان شاء الله. الله وياك ومبروك، اني ما احب احضر اعراس. يلا عيني. لا احنا صح نحب نعزمكم طبعا ونتمنى تشرفينا بجيتك، بس الموضوع شنو؟ انا شوية والله خجلانه منك، محتاجه شسوار. اقول مو هواي تطلبون؟ هو ايه صح والله حقك، ايه حقك مو شسوار مالتي طق بي فيوز، صار 3 اشهر ما صلح لي يا ابو سمير، فمحتاجه شسوار. زين. curly وشسوار وشعري هيك، يعني محتاجه كم شغله. خوش، مو تنيمي شهر؟ لا ما نايمة شهر، لا. يلا ساعة ماشي. اي والله هذا الشسوار وشفيني شر. شو قعدتي؟ مو اريد بخاخ. استغفر الله، بخاخ بس؟ بخاخ مال مي، ايه غير نسخم هذا. تاليتها شوفها، شوف شنو حجتها بعد. والله هذا البخاخ. عيني مسميه بخاخ، البخاخ في قلبك. عاشت ايدك ورحمة الله تلزمي. بخاخ زين، ذولا شنو؟ ايش دا تسوين؟ ايش بيك حبيبتي؟ ايش بيك؟ هذول خواتي وخوات العروس بنت خالتي، يعني ترضيها ضميرك يرضاها، استشور واتأنق وحدي واروح العرس غير استشور البنات همينه. وش قالوا لك؟ عندي صالون حلاقه، مركز تجميل. يلا عيني، يلا اخذ البنات وروح. دقيقة بهيدا شوية. انا ايش قلت لك؟ مو قلت لك استشور واطلع؟ ايه قلت لو ما قلت؟ قلتي. اي بعد شكو؟ قلت لك عندي صفحة curly اليه وصفحه مشسوره، شنو مخبله؟ غير وحده تريد curly، وحده تريد شسوار، وحده تريد ما ادري شنو. ها اني ياهو مالتي، اني حلاقه، عندي صالون حلاقه، قرايب العريس العروسة. يلا عيني يلا. دقيقة بحلقة الكاكا، شو دافعين؟ شو قلبتي؟ دقيقة، انا قلت لك curly وقلت لك شسوار، قلت لو ما قلت؟ قلت لو ما قلت؟ قلت لو ما قلت؟ وش تردين هسه؟ لا تصيحين، صمي لحلقك، صمي من البنات، صمي. يلا لا تاخذيني بالصوت العالي. يلا عيني. يلا قومن. قومن سهلة. قومن حبيباتي، قومن. يلا قومن. يلا ملازم يومية سالفة. اجيب يلا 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 وياهن عيني. ولا واحدة تنقهر. شسواري ولك تصمي الحق، صمي. جيب الشسوار. ها هذا شسوارك غير ترديه؟ ايه ترديه غير؟ هذا شسوارك، يلا خذي شبعي.